الناس اختي كيدخل ليهم سراق زيت كبير، وانا كيدخلوا عليا العجوله. اختي البارح هجم عليا واحد الهجمة ما نكذبش عليكم، اصلا مع خديت هذيك كنت خديتها ب 60 درهم من عند ال droguerie، وها انت اختي شفت عينيك كتشوفيها هي تهرسات، غير الحلة ديال الباب هرس. هنا تكيت اختي واخا ما قاداش نتكا بكرشي، حيدت هذوك الفيتات وحيدتها وخديت غير هذه العادية، هذه 7 دراهم. حلت ما نعاود نشري شي حاجة غالية، شرينا هذيك غالية عاود تهرسات. اللهم هذه فين ما تخسر فين ما توقع لها شي حاجة تمشي تاخديها عاوتاني رخيصة، 7 دراهم ما دات ما جابت. المهم هنايا اختي راه درت ليها ال punaise باش تلصق مع الباب ما بقاش يطلع، حيت الاولى اللي كنت ملصقه حيدتها، حيت واخا كنت دايراها كان كيدخل منها. هنا راه لصقتها بال punaise باش ما تبقاش تدخل، وتا فرحت قلت صافي راه الحال برد راه ما غاديش يبقى يدخل. ايوا قال لي يا فرحه ما تميت، اجي نوريك الحال برد، دخل عليا قدو قداش. ايوا المهم اختي هنايا دزنيت غادي نوجد عشايا.